ترى احنا مرات نحتاج شوي نتحدث بالسياسة، بس مرات عندنا البعض يقول لا شيخنا احنا نريد نبكي على حسين حتى ندخل الجنة. انت احمق. يعني هاي الناس تبكي على حسين كلها بالجنة؟ هاي الحرامية والنقريه، خزينة مال دولة ضاعت، الله كفيلك يسوون مواكب رنانه، بس بيا مال. منو اللي خدع الشارع الشيعي كل واحد يبكي على حسين؟ نعم البكاء امتياز وهنيئا له، ولكن بشرطها وشروطها. الا الذين امنوا عملوا الصالحات انما يتقبل الله من المتقين، مو من المستهترين. وحقك هواي من اللي يجون المجالس، يجي المجالس مو حتى يتعلم، لا حتى يبكي. يا اخوان الحسين عبرة وعبرة. تعالوا خلينا نشتغل على انه الحسين خطين، حار وبارد. هسه احنا مكلبين بالعبرة فقط والاعتبار. ليش ما نتأسى بالحسين؟ اليوم عندنا ناس تبكي على الحسين تتفنن بالبكاء، لكن ما عندنا من يتأسى بالحسين. احنا محتاجين التأسي. انا محتاج النهج الحسيني، كونوا احرارا في دنياكم. اليوم احنا عبيد شهواتنا ونزواتنا وعشائرنا، شيخ عشيره يموت يصير حاله استهتار يندلع الجبين. اي مجتمع فوضوي هذا؟ اين نحن من علي بن ابي طالب؟ اين نحن من قيم الحسين؟ الحسين يقول ما اريد ابتدئهم بالحرب. اليوم صرنا نتقاتل من اجل امور. والله يا اخوان اليوم عندنا الشريعة قد اهينت. منو من زعماء عشائرنا اليوم تحكي وياه ويقول لك قل لي ماذا قال الله تعالى؟ اول ما تقول له قال الله يقول لك مولات الله خلها على صفحة. لا اشتغل مالات ابوك. هو ابوك لو بخير كان رباك، كان قال لك هو يحترم شريعة الله تعالى. بس شو تسوي؟ تعتقد اليوم العراق من اللي دمره؟ غير هالنظام العشائر البائس؟ لا امن، لا امان، لا ثقة، لا. تعالوا خلينا ننقذ انفسنا. البعض يقول شيخنا المحفوظ هم ينقد، لا علي بن ابي طالب هو المحفوظ. وشنو المحفوظ؟ الله كفيلك كان كلهن عنده ماتم ولا بسوع قاصر المحفوظ، ايش عنده دراسة؟ داخل بكلية، داخل بحوزه. شنو امتيازك المحفوظ؟ يقول لك ما ماخذ امه شيخ ما يصير شيخ. هاي يضحكون علينا. انا اتمنى المحفوظ داخل كليه فد سنة سنتين بالحوزه يعرف الحلال الحرام العلاقة مع الله. يوم دخل يموت المحفوظ ابنه اسفل السافلين، يحطون عقال على راسه ويصير محفوظ ويبايعونه. علي بن ابي طالب يبايعونه وهذا على كل هي زمن فوضى. وادري بكلامي يزعج البعض، بس ترى الامانة ثقيلة يا اخوان. انا قاعد على منبر شريف، والمنبر اللي يقعد عليه لازم يكون شريف وما يبيع نفسه. المؤمن مرآة المؤمن. اليوم وين ما اكو دنبله تقول هاي دنبله.